Bonjour mes amis et bienvenue dans votre chaîne. Aujourd'hui dans cette vidéo, on va expliquer les formules de clôture du compte. مرحبا واهلا وسهلا بالجميع. في فيديو اليوم باذن الله تعالى سوف نشرح درس العبارات التي تمثل نهايه القصه، يعني العبارات اللي تخلينا نعرفوا بلي هذه نهايه القصه لتلاميذ السنه الثانيه متوسط، الدرس رقم 11 او الدرس 11 دوزيام اني موين، يعني السنه الثانيه متوسط. باج نيميرو 49، يعني الصفحة رقم 49 لكل من يهمه الأمر. يعني هذا الدرس موجود في الكتاب المدرسي لمانيوال سكولير، موجود في الصفحة رقم 49. وأيضا لا تنسوا متابعة حسابي على الانستغرام. اسم حسابي على الانستغرام هو المعلمة حنان باللغة الإنجليزية، حنان تيتشر. وفي حسابي على الانستغرام أقوم بنشر مجموعة من فيديوهات اللغة الإنجليزية، أشرح هذه الفيديوهات وتكون عبارة عن دروس، فيديوهات تحفيزية، فيديوهات يعني تخليكم تعلموا الإنجليزية أكثر وتوليوا native speakers, English speakers of course. الرابط أو رابط انستغرامي سوف يكون في صندوق الوصف. ولنبدأ على بركة الله. Et on commence, c'est parti. وعندنا projet 1 séquence numéro 3. عندي احنا في الكتاب تاعنا عندنا 3 بروجي، يعني 3 مشاريع كما نقولوا 3 بروجي. وكل بروجي عندنا البروجي الاول يحتوي او المشروع الاول يحتوي على 3 اجزاء اللي هما 3 سيكونس، والبروجي الثاني راح يحتوي على 2 هو وثلاث، يعني نفس الشيء. عندنا بالنسبه للبروجي 1 احنا كملنا لي دو سيكونس الاولين، زوج اجزاء الاولين، لاننا في الجزء الثالث السيكونس نيميرو 3 يعني ما بقناش بزاف نكملوها. عندنا لوسون يعني الدرس تاعنا قال لي لي فورمول دو كلوتور دو كونت. واش معناها؟ نقدروا نقولوا لي فورمول دو كلوتور دو كونت، ولا نقدروا نقولوا لي زيكسبرسيون كي انديك لا فان دو ليستوار. نقدروا نقولوا لي فورمول دو كلوتور دو كونت يعني العبارات التي تمثل نهاية القصة، ونفس الشيء يعني مع نفس المعنى، عندنا نفس المعنى لي فورمول دو كلوتور دو كونت و لي زيكسبرسيون كي انديك لا فان دو ليستوار، يعني هما عبارة عن مجموعة من الجمل أو العبارات اللي تخلينا نعرفوا باللي وصلنا للنهاية نتاع هذا القصة الخرافية أو هذا القصة عامة. اذا راح نشرحوها اكيد، وراح نعطيو اكيد 3 امثله. راح نعطيو 3 امثله، راح نعطيو القاعده، من بعد راح نعطيو امثله واحده اخرى على هذه العبارات، يعني نعطيكم بزاف امثله باش تقدروا تستعملوهم كي تكتبوا النهايه نتاع قصه ما. وايضا راح نتكلموا شويه على النهايه نتاع القصه وكيف نقدروا نكتبوا النهايه نتاع القصه. ايضا قمت بفيديو من قبل شرحت فيه كيف نكتبوا قصه باللغه الفرنسيه، الرابط على الفيديو راح يكون في صندوق الوصف لكل من يريد مشاهدة هذا الفيديو. ولنبدأ. C'est parti, on commence. إذا عندنا لي فورمول دو كلوتور دو كونت، يعني العبارات اللي تمثلنا النهاية نتاع القصة. عندي لي زيكزامبل الأمثلة، أعطينا 3 أمثلة على 3 نهايات نتاع قصص. عندي النهاية الأولى، النهاية الثانية والنهاية الثالثة. بالنسبة للنهاية الأولى عندي Finalement, ils étaient tous les deux contents de se retrouver. قلنا في النهاية أو نهاية كانا سعيدين بلقاء بعضهما، يعني في النهاية كانوا سعيدين أو كانوا فرحانين لأنهم تلاقوا مع بعضهم أو لقاو بعضهم. إذا بالنسبة للنهاية الثانية قال لي depuis ce jour le bûcheron et sa famille vécurent heureux à l'abri du besoin. هذه النهاية الثانية قال لي depuis ce jour ومنذ هذا اليوم le bûcheron معناها الحطاب، le bûcheron يعني الحطاب اللي يجمع الحطب et sa famille والعائلة نتاعو vécurent عاشوا بسعادة à l'abri du besoin يعني بعيدا عن الحاجة، du besoin كما نقولوا العوز أو الحاجة، إذا كما نقولوا الفقر. Depuis ce jour, le bûcheron et sa famille vécurent heureux à l'abri du besoin. وبالنسبة للنهاية الثالثة قالنا depuis lors, les villageois ne confièrent plus leurs moutons aux bergers menteurs.
depuis lors يعني ومنذ ذلك les villageois يعني القرويين هذوك او اللي يسكنوا ثما ne confirent يعني ما عادوش يوثقوا او ما عادوش يأتمنوا leur mouton اللي يعني الخرفان نتاعهم او berger menteur الى كيما نقولوا البرجي مونتور معناها الكاذب. إذا عندنا هذو ثلاثة عبارة عن نهايات قصص من نهايات قصص مختلفة كما نقولوا، كل نهاية عندها القصة نتاعها. نلاحظوا هنا الحاجة الوحيدة اللي كما نقولوا مشتركة بين هذو الثلاثة هو أنه نلاحظوا كامل راهم عبارة عن أحداث قصيرة. نلاحظوا في النهايات هذو ما همش كما نقولوا كبار بزاف ولا طول بزاف. نلاحظوا باللي قال لي برك هنا سطرين فقط. نلاحظوا باللي النهايات هنا قصيرة، ونلاحظوا هنا باللي كاين عبارة عن مجموعة من لي زيكسبريسيون أو لي فورمول أو لي مو أو لي فراز، يعني عبارة عن الجمل أو العبارات أو الكلمات هنا اللي سطرنا عليها في البداية نتاع نهاية القصة نتاعنا. عندنا هنا finalement، عندنا هنا depuis ce jour، وعندنا هنا depuis lors. إذا عندي هنا نهاية أو في النهاية منذ ذلك اليوم ومنذ ذلك. لاحظوا هذا هما لي فورمول دو كلوتور اللي كنا نهضروا عليهم دو كونت. هذو العبارات هذو يعطيونا كيما نقولوا معلومة أو يبينوا لنا باللي هذه هي النهاية نتاع القصة نتاعنا. كما قلنا هنا لي فورمول دو كلوتور دو كونت. اذا عندي هنا هذه النهايه نتاع القصه تاعي، عندي لا فان دو ليستوار، نقول لها لا فان دو ليستوار ولا كلوتور دو كونت. وهذه فينالمون تعتبر هي ليكسبريسيون كي ينديك لا فان دو ليستوار، هي اللي خلاتنا نعرفوا باللي هذه النهايه نتاع القصه، بالاضافه الى انه هنايا القصه تاعنا راها قصيره. نلاحظوا النهايه تاع القصه تاعنا، النهايه تاع القصه تاعنا هنا راها قصيره ما فيهاش بزاف احداث. لاحظوا قلنا فينالمون il était tous les deux contents de se retrouver. ونفس الشيء هنايا مع القصة الثانية، عندنا la fin de l'histoire، هذه نهاية القصة. قلنا depuis lors les villageois ne confirent pas plus leur mouton au berger menteur. هذه النهاية نتاع القصة يعني كاملة. وبالنسبة ل depuis lors هي l'expression qui indique la fin de l'histoire، هي العبارة أو الجملة اللي خلتنا نعرفوا بلي هذه هي نهاية القصة، وتعني كما نقولوا منذ ذلك اللحظة أو منذ ذلك اليوم أو منذ تلك اللحظة، يعني depuis lors منذ ذلك. عندنا الآن القاعدة نتاعنا لا règle. قلنا le conte est une histoire qui se termine généralement par une formule de clôture. يعني le conte القصة هي حكاية، القصة هي حكاية qui se termine généralement تنتهي عامة، يعني النهاية تاعها se termine généralement par une formule de clôture، يعني تنتهي عامة بعبارة نتاع كما نقولوا تبين لنا بلي هذه هي النهاية نتاع القصة أو une expression qui indique la fin de cette histoire ou de ce conte. exemple عطينا هنايا مثال، قلنا depuis ce jour يعني منذ ذلك اليوم etc، يعني إلى آخره، لأنه ما كانش غير هذه العبارات، كاين بزاف عبارات اللي ممكن يخليونا نعرفوا بلي هذه هي النهاية نتاع القصة. وأيضا une formule de clôture نقدروا ثاني نسميوها la fin de l'histoire ولا l'expression qui indique la fin de l'histoire. نفس الشيء نعطينا نفس الإكزامبل اللي هو depuis ce jour etc. الآن أعطينا مجموعة من العبارات أو الجمل أو الكلمات اللي ممكن نستعملوها في النهاية نتاع القصة نتاعنا باش نثبتوا بلينا راها نهاية، أكيد لازم نستعملوها. مثلا عندي depuis lors، depuis c'est ainsi que، عندي depuis lors كما نقولوا
منذ ذلك depuis منذ عندي c'est ainsi que finalement يعني نهاية à compter de ce jour يعني حسابا منذ هذا اليوم أو منذ هذا اليوم à dater de ce jour يعني نفسها منذ هذا اليوم. مثلا هنا في نهاية القصة تاعنا هذه استعملنا depuis ce jour نقدر نقولو depuis ce jour ولا à compter de ce jour ولا à dater de ce jour يعني كامل تم نفس المعنى هو منذ هذا اليوم. Et à la fin, merci beaucoup pour votre attention et au revoir mes amis. Bonne chance.